صباح الخير. النهارده كنت هتكلم على موضوع التكييف يعني حساباته، وازاي الواحد بطريقة سهلة يقدر يعرف حجم التكييف بيتأثر بإيه أو يشتري إيه أو فيعني آه، في المكتب، وقلت إيه عندي شوية وقت فاضيين، قلت نعمل الفيديو ده. آم، عشان نبتدي لازم ناخد فكرة الأول على الطرق الحرارة اللي هو اسمه هيت جين بتخش جوه الأوضة ازاي. التكييف بيبقى عبارة عن جهاز بياخد الحرارة من الأوضة يطردها بره. أنا مش هخش في ديتيل، يعني الحاجات دي كلها موجودة على النت دلوقتي، بس أنا بعملها بالعربي كده بطريقة سريعة أو عامية يعني. فالحرارة دي أو الانرجي الطاقة هي حرارة أغلبية الوقت يعني. فمتقسمة لثلاث حاجات: في كوندكشن والكونفكشن والراديشن. كوندكشن ده لما الحرارة تلمس الحيطة وفي ماتيريال بقى، طوب، خشب، عازل، اي حاجة الواحد بيحطها اللي هي الحيطة دي او في الأوضة متكونة، الكروس سكشن بتاع الحيطة متكونة من حاجة. الحرارة بقى بتمسك في الطوبة من فوق وتبتدي تمشي، فبتعمل كوندكتنس زي سلك الكهرباء يعني. او الحرارة تفضل ماشية لغاية لما تخش جوه، لأن أنت كل ما بننزل الحرارة من الأوضة يعني يبقى درجة الحرارة جوه واطية وبره عالية، فتبقى في كوندكشن أكتر، يعني يبتدي الحرارة تخش بسرعة أعلى، زي الويند ريزيستنس مثلا أو الحاجة زي كده. بعد كده في كونفكشن. كونفكشن ده لو كان في تنفيذ في الأوضة، يعني هواء موجود سخن، هواء بقى مية، اللي تكون يعني ماتيريال من الماتيريالز بتخش جوه الأوضة اللي هي الساقعة دي وهي فيها طاقة أساسا، فدخلت ودخل شايلة معاها الطاقة بتاعتها، زي تنفيذ الشباك أو من تحت عقب الباب. فده له حسابات برضه. وبعد كده الراديشن. الراديشن ممكن اللي هي لما تبقى في شباك، سيبك الشباك ما بينفذش يعني، مقفول كويس، وممكن تقول دبل جليزنج لو حبيت، تريبل جليزنج مش هي دي المشكله. المشكله ان هو شفاف او بيعدي اشعه الشمس المرئيه او الغير مرئيه على حسب، بتعدي من الشباك ده وبتخش تضرب مثلا في السجاده او في الارضيه، تبتدي السجاده دي تسخن حتى لو كان الشباك ده معزول. وعلشان كده الحراره بتاع الشمس بتوصل لنا مع ان في فاكيوم، والفاكيوم ده مش هيحصل فيه كوندكشن، يعني الشمس ما بتسخنش الهواء من عندها لغايه عندنا ويفضل الهواء عارف يسخن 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 لغايه لما يوصل. لا، هي النور بتاع الشمس او الكترومagnetic ويفز دي هي بتبقى شايله طاقه، بتخبط في الغلاف الجوي. طول ما تخبط في الغلاف الجوي يبتدي يبقى فيه ايه، الغلاف الجوي يسخن، وتدريجي على حسب نوع الماتيريال بقى، ده هوا بقى متكون من ايه، مش عايز اخش في التفاصيل، انما يعني يخبط بقى في الارض. لو شجرة بتعمل ريفليكشن اكتر وبتمص الطاقة دي، لو طوب بيحتفظ بالحرارة، لو اسمنت زي البيوت اللي احنا بنبنيها يحتفظ بالحرارة اكتر ويفضل يصهد المكان. عشان كده الناس بتشتكي اللي هم جوه القاهرة، يقول لك درجات الحرارة مش زي الأول. هي مش الجو اللي اتغير، هو الطوب ده بيمص حرارة، وبالتالي بيحسسك ان ايه، لو كان شجر مثلا انت قاعد في غيط وبدل الطوب ده، هتقول لك يا سلام شوف الجو حلو ازاي. هو الاشعه داخله بتخبط في الشجره، الشجره بتمصها وبتعكس جزء تاني، فبتبقى ساقعه. يعني الواحد يمسك ورقه شجر وهي في الشمس في الصيف مش هتلاقيها سخنه خالص، مع ان الشمس ضاربه فيها. لو يمسك الطوبه اللي جنبها او حاجه حديده او اي حاجه تانية هتبص تلاقيها ولع نار. فده ان واحده بتمص حراره، التانية بتمصها بس تقلبها الى انرجي تفيد الشجره، فهي ما بتسخنش، ما بتعملش ستورج للهيت ده قوي يعني. بس فدي العوامل اللي انا كنت عايز اتكلم عليها، بس اللي هي ازاي الحراره بتخش او ليه احنا عايزين تكييف بقى، علشان نطرد الحاجات دي. اهميتها جوه الاوضه الكوندكشن. يعني طبعا انت عموما الشمس هتحط ستاره او هتحط شيش من بره او وات ايفر، فانت الاوضه مقفوله، الشمس بتخبط على الحيطان من بره،
واكيد هتقفل الشباك او هتحاول تقفل الشباك يعني. فبالتالي العامل الاساسي بالنسبه لنا اللي هو الحيطه والشبابيك والحاجه دي، الجزء اللي هو كوندكشن. فالجزء الكوندكشن ده دي الحسابات انا عاملها، هي موجوده برضو على النت يعني، دي الايكويشن بتاعتها ماشي. طبعا الناس بتوع التكييف عارفين ده الحيطه متكونه من ايه. احنا بنتكلم يعني مثلا ده بيبقى تيبلز موجوده اساسا، والتيبلز دي بتنشر او يعني الماتيريالز دي بيحصل لها تيستنج وبعد كده بيديها ار فاليو. فالار بتاعتها بير انش، طبعا عشان انا يعني متعلم في امريكا فبير انش. فمثلا الحيطه متكونه من ايه؟ بتاع اسمنت اللي هي المحاره، تخانتها كام انش مثلا البوص. يبقى نشوف الاسمنت هنا مكتوب بقى ايه اسمنت اللي هو المحاره دي، نحط ايه التخانه بتاعته انش، يبقى الار بتاعتها 3 مثلا. نجيب بعد كده في طوب احمر، نشوف الطوب احمر كونكريت بلوك، كونكريت بلوك، بريك كومن بريك، بريك فيس معرفش ايه. فهتاخد الطوبه اللي انت بتستخدمها ده بالطوبه بقى صح، مش بالانش، عشان الطوبه ده عليها حجم معين. فالطوبه تبقى مثلا 2 انش، 2 ار فاليو اللي هي الارات اللي هي المقاومه للحراره. فبلاي وود مثلا تخانتها كذا. التيبلز دي مش احنا لازم نحسب بقى، دي موجوده يعني كتب اللي هي الاختصاص اي حاجه بقى، حتى العوازل بقى في جبسون بورد صح، في الفويل فيس البوليثرين هتلاقي بقى الارات عاليه جدا بير انش صح، في بيوصل ل10 او الواحد ونص انش ار فاليو 10. لو خدت بالك من النمر الى حد ما واطيه، 1 2 بوينت بتاع. انما ده علشان ده شغلته كده فويل فيس اللي هو بوليثيلين اللي هو بيعزلوا بيه، اللي هو ناحيه لميع كده والناحيه التانيه صوف زجاجي. فبس حبيت اوري ان دي بتتعمل اللي هي بنجيب المكونات بتاع الحيطه والحيطه دي والحيطه دي والسقف وبتاع. فانا هنا في المثال ده انا جايب اوضه، الاوضه دي متكونه 1 2 4 حيطان، باب، شباكين، كل شباك. فثبت الاوضه دي ليها حجم معين 30 في 10 فيت تقريبا، 30 فيت في 10 فيت عشان كل الحسابات. بس برضه في الاخر احنا بنقارن، انا عايز اثبت وجهة نظر ان العزل مهم مش التكييف اللي مهم. ف بنحط الاكزامبل بتاعنا، يبقى احنا ثبتنا مساحة معينة اللي هي الأوضة 3 أوض، الأوض كلهم زي بعض. اللي هيفرق في الأوض دي إن احنا بنحمل عايزين تكييف قد إيه اللي نبرد الأوضة دي في نفس المكان. يعني بره ده حاسه مثلا 40، احنا عايزينها 20 مثلا، والاوض دي كلها نفس الحجم ونفس الشبابيك، وهنشوف كل واحده هنعزلها بطريقه مختلفه، وبالتالي هيبقى تاثيرها على التكييف ايه. الحسابات بتاعتنا هتقول لنا احنا عايزين تكييف حجمه قد ايه. فنبتدي بقى اللي هي احنا عايزين دلتا تي تبقى قد ايه. يعني احنا عايزينها جوه تبقى 23 وبره درجة الحرارة 40 يعني فاهم يعني ده الفرق. يعني كل الاكزامبلز كده. الطوب بقى ده اللي هو اللي بنبني عليه طوب احمر من بره، عارف زي البيوت اللي ما بيدونوهاش في مصر كتير خالص دي. فدي ايه طوب احمر، ومن جوه فيه شويه محاره صح، كروس سكشن معين بتاع الحيطه، وواخد في الاعتبار السقف ثابت، يعني اللي هو سقف مش معزول صح؟ اسمنت عادي يعني. فبس عشان اثبت الامور انا عايز اعرف بس الجناب هتصرف قد ايه معايا في حجم التكييف. يبقى الطوبة حمراء وبعدين حبة بتاع ده، هنعمل الحسابات بتاعتنا. هيقول لنا الأوضة اللي هي بالحجم ده أوضة كبيرة جدا، يعني مثلا تقريبا 10 في 5 حاجة زي كده صح، محتاجين تكييف 25,000 بي تي يو، يعني 3 حصان وي صح. ده من غير، خلي بالكم برضو احنا في الاخر بنبقى عايزين نحط مثلا في تلفزيون بيطلع حرارة، في بني ادمين، في لودز موجودة جوه الأوضة زي لمض الإنارة ان هي بتسخن الأوضة برضو ان هي بتطلع حرارة. ف
انا شايل الحاجات دي علشان شايلها من كلهم. فانما لو احنا عايزين نبرد الاوضه اللي هي 10 في 5 دي، هنبقى عايزين 25000 بي تي يو. لو يعني نروح نشتري تكييف 25150 لو هي بالحجم ده، وعايزين الحراره تبقى 23 جوه وهي بره 40. والله عايزين نبردها، عايزينها تبقى مثلا 20، يبقى اكيد هنعوز تكييف اقوى من كده، لان هو ده مش هيبرد. ال 25000 بي تي يو دول عمره ما هيبردوا الاوضه اقل من 23000 تحت القصه اللي احنا بنحسبها دي. هنعزل الحيطه بطريقه تانية، اللي هي نفس الاوضه، نفس الحسابات، نفس درجات الحراره، اللي هو بره 40 وجوه 23 وبتاع، بس عملنا طوبة حمراء بره، فراغ. هنا في مصر بيعملوه ده، يعني بيحبوه مش عارف ليه، انما يعني فراغ، وبعد كده طوبة حمراء تانية. يبقى كده تكلفة المباني عليت، لان كده بقى عندنا طوبتين وجوه في جبسون بورد. حلو. يعني الى حد ما ده من احسن الحاجات اللي يعني وصلنا لهم او بيعزلوا بيها هنا. فبنعمل الحسابات على نفس مساحة الأوضة، طلع إن إحنا عايزين تكييف 18000 بي تي يو. الأولاني كان 25، ده نزلنا يبقى إيه، علشان أبرد الأوضة دي 23 في نفس المكان بكل حاجة، بس عشان عملت الحيط ده طول عمرها بقى كده، لأن خلاص كده بقت العزل ده مش هيروح، يعني هو موجود معانا بيبقى طول عمر. يبقى أنت بدل ما تشتري تكييف 3 حصان هتروح تجيب تكييف 2 وربع حصان، هيبرد لك الأوضة لل 23 اللي أنت عايزها دي. ماشي، خلينا جبنا نفس الأوضة وعملنا عازل، اللي هم بقى في امريكا، او يعني التطور بتاع العوازل وصل له. هو طوبة واحدة بس، في حاجة زي بيسموها فصاد او بانلز بتركب بره. طبعا ممكن تبقى خشب، يعني ممكن في الواح زي مثلا العمارة الالومنيوم اللي في الجيزة دي، يعني بيبقى انت بتبني بطريقة معينة، وبعدين بتجلد الحيطان بره بحاجة. الحاجة دي بقى دلوقتي في كتير، في حاجات يعني في خشب طبعا بلايوود وحاجات زي كده، اللي هو مخصوص مدهون وبتاع، زي في امريكا بيعملوا كده. في الومنيوم بانلز، في بقى حاجات بتخش فيها بلاستيك، وفي حاجات وصلوا فيها دلوقتي ان هي مواد عضويه، يعني ورق مكبوس بقى ما تفهم، زي القرميط كده برضو. القرميط بتاع اللي هو الاحمر بتاع السقف ده، في منه دلوقتي حاجات مكبوسه، تبني بقى على ورقه على عجينه كده ما تفهم، زي الاتش دي اف والام دي اف، يعني حاجات من دي، بس معالجة علشان تستحمل الشمس وتستحمل المية والكلام ده. فانت هتيجي تبني الحيطة بتاعتك الطوبة، وبعدين في بقى بيمز خشب او ألمونيا او حديد او whatever علشان تمسمر فيها البانلز اللي انت هتجيبها من النوع اللي انت عايزه. بيبقى فيه شوية هواء ورا هنا، وبيبقى فيه فتحات علشان الهواء ده يقدر يطلع. مش فتحات شبابيك، يعني فتحات 10 سنتي في 10 سنتي كل 4-5 متر يعني، تحت وفوق. يبقى الهواء، الشمس بتخبط في البانلز دي بتسخن، هي نفسها بتسخن، وبالتالي بتسخن الهواء اللي وراه. الهواء اللي وراه لو له سكه، الهواء السخن بيطلع بيقوم شافط من تحتيه هواء ساقع، وبالتالي تبريد على الحيطه اللي هي اول وش الطوب من بره. بعد كده في الطوبه، وبعد كده جوه في عازل خفيف جدا، مش حاجه مكلفه. يعني بنتكلم في، مش فاكر انا كنت حاطه كام، بورد كونكريت بوليثيرين 1.5 انش، واحدة يعني بوصة ونص بوليثيرين. ده بيتباع يعني زي رولات كده، وبعد كده ايه بتحط جبسون بورد في الاخر. لو احنا عملنا البتاعة دي، مش عارف انتوا فاكرين ولا لأ، احنا كان نفس الأوضة ونفس الحرارة. الأول ابتدينا 25000 بي تي يو، بعد كده 18000 بي تي يو، دلوقتي احنا محتاجين 8000 بي تي يو بس. ده طبعا حاجة عجيبة، يعني تلت التكييف ده انيشال كوست وراننج كوست. يعني انيشال كوست ده السعر المبدئي اللي انت هتشتري بالتكييف، هتروح تجيب تكييف 8000 بي تي يو غير لما تجيب 18000 بي تي يو غير لما تجيب 25000 بي تي يو. دي نمرة واحد. نمرة اتنين، ان الكهرباء بقى لو انت عايز تبرد نايم، دي اوضة نوم وكل يوم 12 ساعة في الصيف، سحب الكهرباء بتاع 8000 بي تي يو، ودرجه الحراره هتبقى 23. كل اللي حصل بس ان احنا عزلنا الاوضه دي طبقا، طبعا انا مش جايب الكلام ده من مخي، ده في بقى فايلات تخينه
ايه هي الطرق الحديثه للعزل، وده بيجيب ايه وده بيجيب ايه، يعني حاطين كذا كروس سكشن وانت بتختار وبتشوف ايه اللي يلائمك. فبقت بصوره بسيطه جدا وصلنا ان اول الطوب اللي احنا بنبني ده 25,000 BTU، يعني 3 حصان. لو عزلنا شويه اللي احنا بنعمله ده، يعني مش فظيع قوي، انما بينزل طبعا، يبقى 18,000، يبقى 3 حصان 2 وربع حصان، ده ممكن تلاقيه اقل من حصان، صح؟ يبقى وفرنا كتير جدا في الكهرباء وفي الانيشال انفستمنت اللي هو تكييفات المكان. دي اوضه واحده، انت كده لو عندك حاجات بقى زي المولات فده ريجوليشن، يعني قواعد. في امريكا مفيش حاجه اسمها مثلا في فلوريدا هتروح تبني بيت من غير ما تعزل، ممنوع، مش هيدوك تصريح مباني اساسا، لان ده بيخش على الشبكه، والشبكه طبعا احنا عارفين التكييفات هي المشكله الاساسيه بتاعت مصر. فانا بس حبيت ابين ليه، لان انا شغلتي توفير طاقه، لان انا مش هشتغل في طاقه شمسيه اروح اشتري للعميل مثلا اجهزه عايز يوفر هو في الكهرباء، البيت بتاعه بقى ما فيهوش عزل كده، بالتالي يقول لك انا عايز تكييف ايه، وفي ناس بقى تقول لك انا عايزه تكييف شمس. قال يعني السر في التكييف؟ ما هو التكييف مش هيقدر يعمل حاجه، لان انت داخل لك حراره كتير من بره. ده بالظبط زي لما تكون انت مثلا عايز تكيف ايه قاعد في الجنينه بره وعايز تكيف نفسك. طب ما انت جيب تكييف بقى كبير جدا عشان لازم يبرد لك حواليك كده، والهواء بيخبط وشغلانه، تكلفة عالية يعني، فاهم؟ فانت كأنك ما مش عازل، او زي تلاجة والباب مفتوح وانت عايز تبرده. ففكرة العضلات اللي عايز اوصل له، والناس طبعا في صحابي كتير او معرفة او في الشغل وبتاع متعلمين كويس، فهي مش موضوع حرب يعني ان انا اجيب تكييف او حداقة بقى، اللي هي حتة الحداقة انا اجيبه بالطاقة الشمسية فمش هيسحب كهرباء فبراحتي. لا، ما هو هيطلع غالي جدا لان هيعوز لوح كتيره، لان انت مش عازل والحراره بتخش وهو بيطردها بره، بس بتخش بسرعه، فلازم عزل، لان العزل هيخليك من غير بقى طاقه شمسيه ومن غير ما تبقى بتفهم حاجه. يعني في امريكا انت بتشتري البيت، المقاول غصب عنه لازم يسلموا لك كده، ده بامر الحكومه او المحافظه اللي انت ساكن فيها. طبعا في حتت بيبقى ده اسمه هيت جين، في هيت لوس بقى كالكوليشن هي هيها تقريبا، اللي هو البلاد الساقعه بقى ان انت عايز تدفيها، فتصدق انت عايز بقى درجه حراره مثلا 20 تحت الصفر، ومش عايز الحاجه يعني الحيطه اسمنت زي ما انت تموت يعني، ده انت لازم تولع نار بقى يعني تصرف بقى فلوس كتيره جدا علشان تقدر تخلي البيت ده دافي 8 9 اشهر في الشتاء. فشويه تمهل كده، والناس اللي هي بتشتغل في التكييف برضو يعني عليهم مسؤوليات، يعني شركات كبيره مثلا مش عايز اقول اسامي قوي، يعني كارير، يونيون اير، عليهم واجبات، لان انت بتحارب، يعني انت بتعمل بتريح الزبون وتاخد فلوس، وبعد كده ايه المشاكل دي بتيجي على الحكومه كلها. وزاره الكهرباء، يعني وزاره الكهرباء هي اللي لازم تعمل اللي انا بعمله. طبعا انا راجل غلبان ولا عندي امكانيات ولا هو جايب لكم فايل اهو بتاع. بس ان الاوان ان مثلا انت كده عارف في كام تكييف في مصر تقل، يعني هتشيل تلت احمال التكييفات في مصر لو انت عايز، او نص التكييفات في مصر، او لو عزلت كويس قوي زي كده تلتين. عارف حجم التكييفات؟ ما اعرفش كانوا بيقولوا 6 مليون تكييف ولا ايه في القاهره الكبرى يعني. 6 مليون تكييف دول في الصيف في الحر دول لما يشتغلوا تشيل تلتين او تشيل النص، دي ميجا واتات بقى. ولا لازم تعمل تجيب طاقه شمسيه اللي هي محطه بنبان، ولا لازم تعمل سيمنز الكتير قوي ده. يبقى واحنا مش قاعدين بقى في الحر، لا ده انت قاعد في التكييف برضه، صح؟ والعزل ده ما بيبصش، ده بيتعمل مرة واحدة في العمر يعني. تكلفة المباني ممكن تعلى شوية، بس ممكن الحكومة بقى توفر الخامات اللي هي الحاجات اللي زي دي، البانلز اللي بره والبوليثرين الفوم، يبقى مدعم، يبقى بتشال التكلفة، يبقى سهل على وانت بتبني البيت. ما قدرناش يعني، مثلا انا في بيتي بعمل ايه، انا شاري بيتي يعني ما فيهوش عزل زينا كلنا يعني، فرايح في اوضه ولا اوضتين اللي انا بستخدمهم في الصيف كتير بالذات بالنهار، وعازلهم انا بقى. يعني مش هقدر اعزل البيت كله لان التكلفه هتبقى عاليه، وان البيت اتبنى خلاص، يعني ما دام البيت اتبنى بيبقى صعب انك انت تعمل القصص دي بقى. انما لو من الاول خالص
ما بتبقاش غاليه قوي، ومش لازم يتعمل كله، يعني لازم يبقى فيه تفاهم، لان احنا معناش فلوس كتير، يبقى نعمل اوضتين، يبقى دول اوض الايه زي زمان بقى، ايه، في اوض صيفي واوض شتوي، الاوض البحري والاوض القبلي نقعد فيه. فبس حبيت يعني ادي فكره، معلش طولت عليكم. وهو في الاخر بيبقى توفير في الطاقه وتوفير في الكهرباء، والعيشه بتبقى احسن، better quality of life بتكلفه اقل. هو اللي احنا بنتكلم فيه ده كده يعني بصوره مبسطه. شكرا جزيلا وصباح الخير. مع السلامه.